الله تعالى وبركاته. الأستاذة خديجة رؤوف عن اللجنة ديال التواصل المنبثقة عن التمثيلية ديال الآباء وأولياء التلاميذ صف 1 وصف 2 بالجديدة. اليوم كان عندنا جمع عام خبرنا فيه الآباء وأولياء التلاميذ حول المستجدات، حول كذلك اللقاء اللي كان مع السيد العامل اللي يعني ما جاش بشي ما جاش بمستجدات اللي هي ايجابية، بحيث انه اكد بانه غادي ينفذ القرار اللي جاه ديال الاغلاق ديال مؤسسة الصفوتين، صفوه 1 وصفوه 2، وكذلك بان اخر اجل للاباء وامهات اولياء التلاميذ هو يوم الجمعة 27 يناير باش انهم يملؤوا الاستمارة. فاذا كنتفاجئوا اليوم بدات اصلا المديرية الاقليمية ديال التربية الوطنية والتكوين المهني بطلب من اباء وامهات التلاميذ على انهم يعني يملؤوا الاستمارات. فاليوم من خلال الجمع العام فان الاجماع حول كاع الامهات واباء واولياء التلاميذ اللي حضروا الجمع العام كلهم كيأكدوا على الصمود ثم الصمود ثم الصمود، لاننا كاملين ما قابلينش ان بنيتاتنا وليداتنا نشتتوهم في وسط السنة، وعلما انه ما بقاش يعني بقات 4 شهور ولا 4 شهور ونص فعليه ديال الدراسة، وبالتالي هذا الشيء اصلا اثر على وليداتنا نفسانيا. والوليدات هذه الايام راهم في فترة ديال الامتحانات، حاولنا ما امكن اننا نحميوهم من هذا الاثر ديال هذا القرار هذا، وكذلك يعني اطر الادارة سواء التربوية وكذلك الاطر ديال التدريس مشكورين حماو حتى هما الوليدات ما بغاوش يدخلوهم في هذه المسالة هذه. وبالتالي فاحنا كنعلنوا من خلال هذا الجمع العام باننا صامدون ضد التشتيت ديال وليداتنا والترحيل ديالهم. اللي كنطالبوا به هو ان وليداتنا على الاقل يكملوا السنة الدراسية ديالنا. عطينا الحق اللجوء الى القضاء، وإلا غيقولوا لنا ملي غنحطوا فيه ديالنا ديال الدعوة ولا تيوديو هادشي راه ما كاينش. donc الحمد لله ومآزرينا. انا من هذا المنبر كنشكر الجديدة الان، لان من ضمن كاع الجرائد الالكترونية هي اللي بقات وحايده. حنا ما كنقولوش كنشوفوها على الاقل تكون محايدة. منابر اخرى داروا معايا استجواب، والكلام ماشي اللي قلناه ماشي هو اللي شفناه. شكرا عليكم. كنشكر بغينا نعرفوا كتعرفوا كذلك بان الحمد لله مؤازرين معنا جمعيات حقوقيه، معنا الاخت الله يجازيها بخير كتنوب اليوم هنايا مشكورة. يعني غادي نصبر على ان هادشي كامل، وكنشكركم على الرقي ديالكم. ماشي الناس اللي كيعرفوني ما كنعرفش نتكلم. كنشكركم على الرقي ديالكم، لان الحمد لله ناقشنا رغم الاختلاف رغم ما جاءت التدخلات، راه الحمد لله كنا عندنا قراءة وكان النقاش واحد الرقي جد عالي جدا، وكنشكركم على هذا. اذا حنا دابا القرار.